أقول يجب الرجال نخلص مع أصحابه، ما يخلون الصداقة على الغم، ينصح بالخير ويهدي أعصابه ويحفظ أفكاره عن النقص والذم. يا صاحبي ضيدان مشتاق لعتابه، والخطايا مدرسة والعتاب أمي. الله. وعن خطايا النحونا تكرم أشناب، مال الألبية في الشمخ الشمي. صاحب شخصيتي نالت إعجابه ويستلب بالهرق لا من يمي. فتح اللي بالسرية بوابة ما تسكرها المدح والذم. أرجع انطرخوا مثل ما يجي الباب قد ما الدنيا تفرق وتلتمي من رحابة خاطري تصبر حاب، من رحابة خاطري تصبر حاب، لين خلاني الأول ولا سمني أجنبي لين أوجف على بابه ثم عين واحد من بني عمي. الله. خابر خمنا الخطب ودوابه دخل في عالم بكم والصمي، والخطايا من حي والبشر والخير والشر كتابه، كل كاتب يبدي الرجم ويومي. والخطايا من حي بتهجابه تنزل الاخلاق وتفور الدمي، لا يقوم لها العالم مثل ما قال الارض مهتمه، العرب دايما ثلاث قدامه يا عرب ياخذ. الله صح.